وانا اخر مره قبضتك فيها فلوس كانت امتى؟ ايه شويه حلوين يا باشا، خيرك سايب علينا. كويس، يبقى مظبطك. اه باشا الحمد لله. يعني هو في حاجه يا باشا ولا ايه؟ وبعدين يعني احنا متقابلناش في المكتب ليه لمؤاخذه؟ تفتكر واحد زيك يستاهل يخش مكتبي ولا مكانك الطبيعي هنا في الشارع؟ ليه كده يا باشا؟ ليه ده؟ انا دراعك اليمين يا باشا، ده انا خدامك انت عارف. وانا حصل مني حاجه يا باشا؟ خد السيجار ده جربه. لا يا باشا انا بشرب سيجارة الشعب سوبر يا باشا. جرب يا هيما، ما انت بتحب تجرب حاجه. حاضر يا باشا. ده مش خدامك. اه فيها يا باشا. مشكلتي اني عملتك زي بني ادمين ولا اني ما وريتكش وشي التاني؟ ليه يا باشا؟ انا عملت ايه؟ والله العظيم عملت حاجه. انت بتفرق مع طارق من ورايا؟ انا يا باشا اتفق مع طارق من وراك؟ ما ينفعش يا باشا. انا اخونك يا باشا. والله العظيم حصل. ما تحلفش كده. ما بحبش الناس اللي ما بتخافش ربنا. والله العظيم يا باشا انا قلت كده اسايله عشان اجيب اخره. يا باشا يا باشا دراعك اليمين وساعات دراعك الشمال وساعات ابقى رجلك، ما انت عرفت يا باشا. والله العظيم يا باشا. هتتهان يا ابراهيم، هتتهان. زعلي عليك ما تستحملوش. انت مش عارف انا هعمل فيك ايه. والله يا باشا يا باشا انا هقول لك ماشي. الواد بصراحه زغلي لعيني بقرشين، وانا كنت بحوك والحلقة كانت ناشفة، فقلت بصلحها كده على الماشي. انما انا ايه؟ دراعك اليمين والله ثبات يا باشا وبصحى. والله هو كل ده اللي حصل يا باشا. ده غلطة ومش هتتكرر تاني. كان المفروض تحب نفسك أكتر من كده قبل ما تلعب من ورا صبح العلاف. أنت كده بتهين نفسك وبتحكم عليها بالأذية. غبي، غلطة مش هكررها والله يا باشا. ما تقدرش تكررها، مش بكيفك غصبا عنك يا باشا. خلاص والله العظيم، والله العظيم هكررها. انا غبي والله العظيم. خلاص يا باشا حقك عليا. حقك عليا يا باشا. وده بقى يا باشا بتزعل؟ وده بقى مش ذاكرتي باشا؟ مش ذاكرتي غور بقول لك. وده بقى يا باشا بالغور؟ وده بقى يا باشا بالغور؟ سامحني اخر مره والله يا باشا. خصب بالله انت عرفت دراعك اليمين والشمال وساعات ببقى رجلك يا باشا. ده انا بردك. وده بقى يا باشا حقك عليا. حقك عليا يا باشا. حقك عليا وحياة القطه. حقك عليا يا باشا. والنبي يا باشا. باشا حقك عليا. والنبي يا باشا حقك عليا يا باشا. امشي. حقك عليا يا باشا. امشي من وشي. حقك عليا يا باشا. امشي. حقك عليا يا باشا. حقك عليا. طب خد يا باشا. حاضر. والبدله بتاعتك يا باشا.